دولة الرئيس بأي مادة بالنظام، بأي مادة اللي عم بتقول؟ مادة إجرها من الشباك. لا لا دولة الرئيس عمول معروف، هيدا موضوع منه للمزح. لا لا. إذا بتقلنا على أي مادة عم تستند تنعرف نحن حالنا. دولة الرئيس عمول معروف، بس عم نحكي كنواب ومع دولة الرئيس رئيس مجلس النواب، بس إذا فيك تقلنا على أي مادة عم تستند. اقرا الدستور يا. لا أنا قريته كثير منيح. اقرا الدستور. أنا قريته كثير منيح دولة الرئيس. النواب دولة الرئيس بس قلنا على أي مادة عم تستند. تشرف لعندي بحكي أنا وياك. لا النواب السادة.